بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها المؤمنون اسمعوا وأطيعوا، إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا على أفضل البشر بعد الأنبياء بالتحقيق، خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم، سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالحق والصواب، سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى كامل الحياء والإيقان، سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى أسد الله الغالب، سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنه، وعلى أمهما فاطمة الزهراء، وعلى عميه الشريفين المكرمين المنزهين من الدناس